كلنا تابعنا الفترة اللي فاتت قصة اللاعب إبراهيم شيكا، لاعب نادي الزمالك السابق. يمكن إبراهيم شيكا النهاردة رحل وبقى عند ربنا، بس ساب حكاية كلها وجع ووفاء في نفس الوقت. في ناس بتمشي من الدنيا بس بيسيب وراهم قصة، مش قصة عن شهرتهم ولا عشان كان لعيب كورة، إنما قصة عن وجعهم وصبرهم والناس كمان اللي حبتهم بصدق. اللاعب إبراهيم شيكا اللي لعب في نادي الزمالك ملحقش يلعب كتير، لأن هو توفى النهارده وهو عمره بس 28 سنة يعني، وبقى له سنين مع المرض، فكان من ناشئين نادي الزمالك. ما لعبش كتير. وانا ليا في الكوره، انا شخصيا ما شفتوش في الكوره، لكن شفت قصته لما بدأ يظهر كمريض كانسر والناس كلها بدأت تهتم بيه. يعني اللاعب ما كانش نجم سوشيال ميديا ولا كان بيطلع في برامج كل يوم، بس كان انسان من نوع خاص. لما المرض بدأ يضربه الكوره اختفت من حياته تماما، لانه ما يقدرش يلعب وهو عنده المرض ده. لكن فضلت حاجه وحيده ما اختفتش من حياته: مراته. ست فضلت جنبه لحد اخر لحظه في المستشفى، في البيت، في الألم، في الغيبوبة، في الدموع، في السهر، في كل لحظة. يعني في وقت الناس بتتخلى فيه عن بعض عشان تفصيلة صغيرة، عشان خلاف بسيط في وجهات النظر، لكن في ست كانت بتشيل راجل كامل حرفيا بعزيمته المنهارة وصمته ودموعه وطموحه المنكسر. فشيكا ما كانش بيحارب مرضه لوحده، كان بيحارب بمراته، بروحها، بحبها، بسندته ليها وهو نايم. كانت بتتكلم بداله. يعني تفاصيل كتيرة في قصة وفاء وحب، كانت عينه اللي بيشوف بيها. الناس افتكرته بس لما تعب، لما بدأ يظهر ان هو مريض، لكن مراته ما نسيتوش ولا لحظة. ده مش فيديو بنودع فيه بس يعني لشخص، لكن هو تحية لكل شخص واقف جنب اللي بيحبه لآخر نفس وآخر لحظة. إبراهيم شيكا رحل بس حكايته لسه عايشة، مش عشان لعيب سابق في الزمالك، لكن لأنه كان راجل عاش بألمه ومات بحب حي حواليه. هو اسم بسيط في الكورة، لكن ذكرى كبيرة في قلوب الناس اللي عرفت قيمته وقيمة تجربته الصعبة. ربنا يرحمه ويجازم مراته على كل لحظة وفاء في وقفتها جنبه أثناء مرضه. ودي قصة احنا نتعلم منها الحب والوفاء.